إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد أيها المسلمون، إن مما بلي به كثير من الناس اليوم هو إضاعة الوقت وعدم استثماره فيما يقرب إلى الله من الأعمال الصالحة، غافلون عن الآخرة، مقبلون على الدنيا، غارقون في ملذاتها وشهواتها، قد ضيعوا أوقاتهم فيما لا فائدة فيه، ليس للوقت عندهم قيمة، تمضي عليهم الساعات تلو الساعات، بل الأيام تلو الأيام، وهم في غفلة عن الأعمال الصالحة. والوقت هو رأس مالك أيها المسلم، إن حفظته بالأعمال الصالحة فأنت من الفائزين يوم القيامة، وإن ضيعته فقد ندمت ندماً عظيماً يوم القيامة. قال ابن الجوزي رحمه الله: ولقد شاهدت خلقاً كثيراً لا يعرفون معنى الحياة. ولقد شاهدت خلقاً كثيراً لا يعلمون معنى الحياة، فمنهم من يقعد في الأسواق أكثر النهار ينظر إلى هذا وينظر إلى هذا وينظر إلى الناس، ومنهم من يخلو بلعب الشطرنج، ومنهم من يقطع الزمان بذكر الحديث عن غلاء الأسعار ورخصها. فعلمت أن الله تعالى لم يطلع على شرف العمر ومعرفة قدر الوقت إلا من وفقه وألهمه اغتنام ذلك، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. انتهى كلامه رحمه الله. فيا إخواني، احرصوا على حفظ الأوقات، احرصوا على استثمارها، لا تضيعوا الساعات في اللهو والغفلة، فإن أوقاتكم محسوبة عليكم يوم القيامة. قال الحسن البصري رحمه الله: يعرض على ابن آدم يوم القيامة ساعات عمره، فكل ساعة لم يحدث فيها خيراً تقطعت نفسه عليها حسرات. فكل ساعة لم يحدث فيها خيراً تقطعت نفسه عليها حسرات. وقال الإمام الأوزاعي رحمه الله: ليس ساعة من ساعات الدنيا إلا وهي معروضة على العبد يوم القيامة، يوماً يوما وساعة ساعة، فلا تمر به ساعة لم يذكر الله جل وعلا فيها إلا تقطعت نفسه عليها حسرات، وحينئذ يتمنى الرجعة، ولكن هيهات هيهات. قال الله جل وعلا: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحاً فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون، وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين، ولن يؤخر الله نفساً إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. أيها الإخوة الكرام، يا عباد الله، أيها المسلمون، لقد ابتلينا في هذا الزمن بتضييع الأوقات، فليس للوقت عندنا قيمة، ولا نتحسر على تضييعه باللهو واللعب والمجالس الفارغة. تمضي علينا الساعات الطويلة
في القيل والقال والكلام الذي لا يضر والكلام الذي لا ينفع بل قد يضرنا عند الله جل وعلا. وتمضي علينا الساعات الطويلة في تصفح الهواتف المحمولة ومتابعة التافهين والفارغين ومشاهدة يومياتهم وماذا يأكلون وماذا يشربون وإلى أين يذهبون. وتمضي علينا الساعات الطويلة في متابعة المباريات الكروية والمسلسلات التلفزيونية والأفلام الهابطة. وهذه الأوقات عباد الله محسوبة عليكم عند الله، وهذه الأوقات محسوبة علينا، وسيسألنا الله عنها يوم القيامة. لا نجد للقرآن وقتا لأننا صرفنا الوقت كله للدنيا ولهوها، ولا نجد لقيام الليل وقتا لأننا صرفنا الوقت كله للدنيا ولهوها، بل إن بعضنا والعياذ بالله لا يستطيع أن يذكر الله جل وعلا، ولا يستطيع أن يرطب لسانه بالتسبيح والتهليل والاستغفار، لأنه مشتتا مبعثرا قد صرف تفكيره وهمه ووقته في الدنيا ولهوها. فمتى نفيق يا عباد الله؟ متى نفيق يا عباد الله؟ متى نفيق يا عباد الله؟ متى نستثمر الأوقات في الأعمال الصالحات؟ متى نقرأ في اليوم جزءا أو جزئين من كلام ربنا سبحانه؟ متى نقوم من الليل 11 ركعة كما كان يحافظ عليها نبينا صلى الله عليه وسلم؟ متى نستثمر ساعات النهار الطويلة بالتسبيح والتحميد والتهليل والتكبير والاستغفار كما كان سلفنا الصالح رحمهم الله؟ متى ندرك أن الوقت هو الحياة؟ متى ندرك أن الوقت هو الحياة؟ متى ندرك أن الوقت هو الحياة، وأن استثماره هو النجاة، وأن تضييعه هو الهلاك والخسران؟ بعضنا قد تجاوز 40 وهو لا يقرأ جزءا من القرآن في اليوم، وبعضنا شاب رأسه وهو لا يعرف قيام الليل، وبعضنا قد أشرف على القيامة ولم يبق بينه وبينها إلا أيام وهو لا يذكر الله إلا قليلا. السبب هو إضاعة الوقت. السبب هو هذا الوقت الذي ليس له قيمة عندنا. السبب هو إضاعة الوقت أيها الفضلاء. قال ابن القيم رحمه الله: كل نفس من أنفاس العمر جوهرة نفيسة. كل نفس من أنفاس العمر جوهرة نفيسة، فإضاعة هذه الأنفاس خسران عظيم لا يسمح بمثله إلا أجهل الناس وأحمق الناس وأقلهم عقلا، وإنما يظهر له حقيقة هذا الخسران يوم التغابن، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ولقد أدرك سلفنا الصالح أهمية الوقت، أدركوا أهمية الوقت وأدركوا شرفه ومنزلته، فاستثمروه أحسن الاستثمار ولم يضيعوا منه شيئا في اللهو واللعب والمجالس الفارغة. فهذا أبو بكر رضي الله عنه كان من أشد الناس حرصا على استثمار الوقت وملئه بالأعمال الصالحة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر: أنا. قال: فمن اتبع منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر: أنا. قال: فمن أطعم منكم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر: أنا. قال: فمن عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا. قال صلى الله عليه وسلم: ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة. رضي الله عنه ما أعظم استثماره للوقت وما أشد حرصه عليه.
قال الحسن البصري رحمه الله: أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد حرصا منكم على دراهمكم ودنانيركم. وقال أنس بن عياض: رأيت صفوان بن سليم ولو قيل له القيامة غدا ما كان عنده مزيد على ما هو عليه من العبادة. لو قيل له القيامة غدا ما كان عنده مزيد على ما هو عليه من العبادة. وقال عبد الرحمن بن مهدي: لو قيل لحماد بن سلمة إنك تموت غدا ما قدر أن يزيد في عمله شيئا. وقال بكير بن عامر: لو قيل لعبد الرحمن بن أبي نغم البجلي قد توجه إليك الموت ما كان عنده مزيد عمل. يعني لو أننا قلنا له: قد جاءك الموت يا عبد الرحمن، ما كان عنده مزيد عمل. وقال سفيان الثوري رحمه الله: لو رأيت منصور بن المعتمر لقلت يموت الساعة، يعني أنه مجتهدا اجتهادا عظيما كأنه يخاف أن يموت في هذه الساعة، لأنهم رضي الله عنهم فهموا مراد الله جل وعلا، حيث قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وامتثلوا وصية النبي صلى الله عليه وسلم، حيث قال: اغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. والمعنى: استثمر وقتك، استثمر أيامك، استثمر عمرك فيما ينفعك، استثمر نعمة الصحة والفراغ، واحذر أن تكون يوم القيامة من المغبونين الذين ضيعوا الأوقات فعظمت عليهم الحسرات. ولا يذهبن العمر منك سبهللا، ولا تغبنا بالنعمتين بل اجهدي، فمن هجر اللذات نال المنى، ومن أكب على اللذات عض على اليد. ولا يذهبن العمر منك سبهللا، ولا تغبنا بالنعمتين بل اجهدي، فمن هجر اللذات نال المنى، ومن أكب على اللذات عض على اليد. اللهم بصرنا بما ينفعنا، ودلنا على ما يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا ذا الجلال والإكرام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها المسلمون، إن وقت الإنسان هو رأس ماله وهو حياته، فإن استثمره بما يقربه إلى الله تعالى فقد فاز فوزا عظيما، وإن ضيعه فقد خسر خسرانا مبينا. قال ابن الجوزي رحمه الله: ينبغي للعبد أن يعرف شرف زمانه وقيمة وقته، فلا يضيع منه لحظة واحدة في غير طاعة الله جل وعلا، فلا يضيع منه لحظة واحدة في غير طاعة الله جل وعلا. وقال علي رضي الله عنه: بقية عمر المرء لا تقدر بثمن. بقية عمرك أيها المسلم لا تقدر بثمن. بقية عمر المرء لا تقدر بثمن، يحيي بها ما مات ويدرك بها ما فات. وكان الفاروق عمر رضي الله عنه يقول في دعائه: اللهم إنا نسألك صلاح الساعات والبركة في الأوقات. فكانوا يستثمرون أوقاتهم ويحرصون أشد الحرص على اغتنامها، لأنهم يعلمون أن الوقت هو الحياة، وأن الوقت هو رأس المال، وأنه أشرف من أن يضيع في اللهو واللعب. كان محمد بن سيرين رحمه الله يدخل السوق نصف النهار يكبر الله ويسبح ويذكر الله جل وعلا، فقال له رجل: يا أبا بكر، في هذه الساعة يا أبا بكر، في نصف النهار والناس في غفلة. قال: إنها ساعة غفلة،
فينبغي أن نذكر الله جل وعلا فيها. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس يتحسر أهل الجنة إلا على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله تعالى فيها. يتحسر أهل الجنة على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله جل وعلا فيها. يا الله، ما أكثر الساعات التي لم نذكر الله فيها، ما أكثر الساعات التي عصينا الله جل وعلا فيها. وكان بعض السلف رحمه الله يوصي أصحابه إذا خرجوا من عنده يقول لهم: تفرقوا إذا خرجتم من عندي، تفرقوا، لعل أحدكم يقرأ القرآن في طريقه، ولعل أحدكم يذكر الله في طريقه، لأنكم إذا اجتمعتم تحدثتم، لأنهم حريصين على استثمار الوقت وملئه فيما ينفعهم عند الله جل وعلا. وأكثر الناس اليوم لا يبالون بالوقت ولا يغتنمونه، بل يضيعونه في أتفه الأمور. والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أيسر ما عليك يضيع. وهناك أيها المؤمنون هناك أسباب هي التي أدت إلى إضاعة الوقت، هناك أسباب هي التي أدت إلى إضاعة الوقت عندنا. من هذه الأسباب الغفلة عن يوم القيامة، فمن غفل عن يوم القيامة غفل عن العمل لها، ومن قصر الأمل أحسن العمل وحفظ وقته في طاعة الله جل وعلا. قال الله سبحانه وتعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وقال رجل لعامر بن قيس وهو يمشي إلى الجمعة: قف يا عامر حتى أكلمك. فقال له: لولا أني أبادر لوقفت لك. قال: تبادر ماذا؟ قال: أبادر خروج روحي، أي أنني أستعجل بالأعمال الصالحة قبل أن تخرج روحي، لأنني لا أعلم متى خروجها. خطب عمر بن عبد العزيز رحمه الله فقال: يا أيها الناس إنكم خلقتم لأمر إن كنتم تصدقون به وهذا عملكم فأنتم حمقى، وإن كنتم تكذبون به فإنكم هلكى. يا أيها الناس إنكم خلقتم لأمر إن كنتم تصدقون به وهذا عملكم فأنتم حمقى، وإن كنتم تكذبون به فإنكم هلكى، يعني إن كنتم تكذبون باليوم الآخر فإنكم من الكافرين والعياذ بالله. يا عباد الله، قال رحمه الله: يا عباد الله، ما خلقتم للأبد ولكنكم من دار إلى دار تنتقلون. ومن أسباب إضاعة الوقت عباد الله مخالطة البطالين الفارغين. قال ابن القيم رحمه الله: احذروا مخالطة من تضيع مخالطته الوقت، احذروا مخالطة من تضيع مخالطته الوقت وتفسد القلب، فإنه متى ضاع الوقت وفسد القلب انفرط على العبد أموره كلها. وكان ممن قال الله فيه: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقال بعض السلف: إن مما يجب الابتعاد عنه والتحذير منه مجالسة أهل الفساد، لأنه يعلق بالإنسان من مجالستهم والاتصال بهم أضعاف ما يعلق به من مجالسة الصالحين، لأن الفساد أشد التحاما بالطباع، والنفس والشيطان يساعدان على ذلك. وما ينفع الجرباء قرب صحيحة إليها، ولكن الصحيحة تجرب، فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أصعب. فاحذروا من الغافلين الفارغين، وانتبهوا من البطالين، وابتعدوا عن أهل السوء. ولو لزم الأمر أن تبقى وحيدا يا عبد الله، فاعلم بأن طريق الحق منفرد، والسالكون طريق الحق أفراد، لا يطلبون ولا تطلب مساعيهم، فهم على مهل يمشون قصاد. والناس في غفلة عما خلقوا له، والناس في غفلة عما له خلقوا، فجلهم عن طريق الحق رقاد. قال السري السقطي رحمه الله: دخل علي أبو جعفر بن السماك وكان شيخا ورعا متعبدا، فرأى عندي جماعة جالسين
وقف ولم يقعد، ثم نظر إلي وقال: يا سري صرت مناخ البطالين، يا سري صرت مناخ البطالين. ورجع ولم يقعد. فاحفظوا أوقاتكم عباد الله واستثمروها، استثمروا الأيام والساعات، واحذروا من مباغتة هادم اللذات، وأكثروا من قراءة القرآن ولو في الشهر ختمة واحدة، واحرصوا على قيام الليل فإنه نورا لظلمة القبور. وعليكم بصلاة الجماعة، وداوموا على ذكر الله تعالى فإنه حياة القلوب. واحذروا الهواتف المحمولة فإنها تضيع الأوقات وتسهل المحرمات وتثقل الطاعات. واحرصوا على الجلوس في المسجد بعد صلاة الفجر فإنها سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم، فإنه كان يجلس بعد صلاة الفجر إلى أن تطلع الشمس. واعلموا عباد الله أنكم تقتربون من الآخرة وتبتعدون عن الدنيا، وأن أعمالكم محفوظة وغدا على ربكم معروضة. قال ربكم سبحانه وتعالى: أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، بلى ورسلنا لديهم يكتبون. اللهم إنا نسألك البركة في الأوقات والإعانة على الأعمال الصالحات. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم بصرنا بما ينفعنا ويرفعنا ويكرمنا عندك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من الأقوال والأعمال، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من الأقوال والأعمال. اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارض عنا وارحمنا وأكرمنا وارفعنا ولا تخفضنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسيئاتنا. اللهم كفر عنا ذنوبنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا قبل الموت. اللهم ارض عنا قبل أن تتوفانا يا حي يا قيوم، ولا تخرجنا من هذه الدار إلا إلى الجنة دار القرار. اللهم إنا نسألك أن تحشرنا مع محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه، وأن تجيرنا من النار وأهلها وأعمالها يا حي يا قيوم. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل معنا ولا فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.